السلام عليكم مشاهدينا. اليوم حبيت نشارككم في كتب تاوعي الخارجيه اللي ندرس بهم وكيفاش راني ندرس. كيفاش راني ندرس كيفاش كيفاش راني نراجع هكا. نبداو على بركه الله بالكتب الخارجيه تاوعي تاع الرياضيات. انا ننصحكم بهذا الكتاب بزاف سلسله التحدي. هو في كل المواد مليح، سواء في رياضيات عربيه منا بزاف هايل. فيه دروس ملخصه، وضعيات انطلاق وتمارين محلوله بالتفصيل الممل، وضعيات تقويميه. السعر تاعو نراه السعر هامليك 45,000. مالغري شويه غالي بصح رائع بالبزاف. فيه يعني كلش كما راكم تشوفوا. بزاف مليح في المقاطع والحساب، يعني جد رائع. فيه هذه أنشطة عددية، وكاين تاني الهندسة، يعني رائع بالبزاف. اما الكتاب الثاني هو هذا ثاني جد رائع. فيه دروس مفصله وتمارين محلوله. السعر تاعو لا السعر تاني كيما الاخر 45,000. بصح بزاف ملاح وهايلين. انا ننصحكم تشروهم، سورتو ناكد لكم على هذا. ننتقل للفرنسيه. عندي غير هادو حوليات. فيه هذا ما فيش دروس، بصح راني ديسيدي بلي نشري دروس. فيه مواضيع مقترحه مع حلولها مفصل. عندك مواضيع يقترحوها عليكم باش تحلوها في الفرنسي. ابخي كاين حلول الامتحانات الرسميه، يعني شهاده تعليم متوسط من 2011 ل 2018. السعر تاعو attends je veux voir. نشوفوا بالك يكونوا دايرينو هنا. ما كاش، مش كي تيكون غالي. ميم با 17,000 ما يديباسيش، باسكو جا عندي بزاف من شريتهم. جي اوبليي لا صام. هنا تاني كيما عندي في الفرنسي شريت واحد في العربيه ثاني فيه مواضيع مقترحه مع حلول مفصل. حلول الامتحانات الرسميه من 2011 2018. هنا جو سي با يكونوا دابا لك ما داروش السعر، ما كاش سعر. معليش. عندي تاني هذا قواعد اللغه العربيه. فيه دروس نموذجيه مختصره مع تطبيقات هادفه وتمارين محلوله وفقا للمنهج الجديد باسكو دوزيام جينيراسيون. لي بري تاعو 20,000. نوريهلكم شويه من داخل. هابليك جمله بسيطه جمله مركبه. احنا ما بديناش بهم بصح هو شويه قديم باسكو العام اللي فات ثاني قراو هكا جمله بسيطه كي قال لهم لو بروغرام شونجي. يبان كان وفق العام اللي فات. كما راكم تشوفوا هامليك تمارينات، يقترحوا تمارينات هامليك ابخي تحلوهم. ديجا اصلا احنا وصلنا للجمله البسيطه والجمله المركبه. هذا المراجعه النهائيه في اللغه العربيه. فيه ملخص شامل معناتها هامليك كما راكم تشوفوا. هاو الجزء الاول ملخص عام، معناتها باش قريتو كامل في العام يديروهم لكم ملخص. تاني هذا مليح ومليح باسكو انا مازال ما رجعتش بيه، خليته حتى كي لقيت فيه المراجعه النهائيه حتى ابخي كامل رجعت فيه ملخصات عامه. فيه تمارينات منين داك نحليت شويه تمارين مليح هايل. السعر تاعو ما همش دايرين كما راكم تشوفوا، مش دايرين يكون هاوليك يدير سنة فكرت حاجه شريتو يدير 30,000. 30,000. نروح ننتقل لهذا الكتاب، وهذا الكتاب جد مميز في اللغة العربية. يساعدكم بزاف ومنين داك نحل تمارينات ونديرهم في اليوتيوب باسكو اغلبيه التمارين اللي درت في اليوتيوب درتهم منه هذا باش تعرفوا كيفاش ديروا. في اكثر من 150 تمارين مع الحلول الكامله ومرتب حسب مقاطع الكتاب المدرسي. هذا تاني تاع
العام اللي فات ماشي تاع هذا العام، ماش مرتب على حساب العام تاعنا، مليح هايل. يعني ما يهمش نتوما شوفوا شروع معليش كي كاين كتابات واسمو مي شوفوا تما باسكو فيه نفس باك الترتيب تاع الدروس يختلف، الترتيب تاع الدروس يختلف. إبا شوفوا فيه كلش تمارين بزاف، واحد 10 تمارينات ولا اكثر، ملاح شغل تستفيدوا منهم. والسعر تاعو نورمالمون يكون يدير 35,000 هاوليك كيما راكم تشوفوا فيه. اما هذا الكتاب الجديد وهو وفق المنهاج تاعنا، دروس مفصله لقواعد اللغه وفق المنهاج الجديد، وتطبيقات نموذجية بالحلول وحلول جميع تمارين كتاب مدرسي الجديد. فيه ثاني حلول تمارين الكتاب المدرسي ديال 28,000 هامليك. شوفوا يعني ما شاء الله فيه الالوان سي مليح كي تكون فيها حاجه الوان. هاوليك الامثله ومن بعد يشرحوا ويطرحوا الاسئله كشغل تحسي روحك كيما على الاستاذ والاستاذ يشرح لك. وهذا هو الاخر. هذا ثاني فيه فروض اختبارات ماشيش دروس، في فروض اختبارات فصليه. يعني البري تاعو 32,000 هاوليك كما راكم تشوفوا فيه. يعني تاني هاي وجد ممتاز. كاين هذا تاني خاص بالاعراب يكون يدير تاني كيما هو. ديسيديت نشري بصح مازال ما خرجتش وشت الكتابات. نروحوا لونجلي. تاني عندي حوليه في لونجلي كيما وريتها في العربيه وفرنسي. تاني تكون دي 17,000 ولا ما تكونش ولا. وعندي هذا الكتاب المتميز. تاني هذا يشرح لك عرب نورمالمون. هذا سلام نفتحو نشوف بس كتابات بزاف انا راني ناسيه. نفتحو ونشوف. يشرح لك بالعربيه انجلي مليح. كي يشرح لك هكا تشوفوا كتابات هكا باش تعرفوا وشنو باش راكم تقراو بدين داك ما تفهموش حاجه، هو يشرح لكم كلش. شوفوا ميم فيه الشرح تاع الافعال يعني كل شيء. كاين ثاني هذا ثاني مليح فيه. هذا فيه دي سوجي كيما راكم تشوفوا فيهم تاني مليح وهايل. لو بري تاعو يدير 37,000. يعني انا سلسله تحت كي نشوف كتابات كيما هادو يعني اغلبيه كانوا تشوف كتابات تاعي تلخص كيما هادو باسكو بزاف ملاح. يعجبوني انا بزاف هايلين يعني روعه غايه في الروعه. نروحوا الكتب في التاريخ والجغرافيا. عندي هذا تاني مواضيع مقترحة مع حلول مفصلة وامتحانات تاني كيما الاخرين من 2011 2018 كما تكون بري ما كاش جوبليي باسكو شريتهم بزاف نسيت لو بري. سمحوا لي مش عندنا. عندي هذا فيه دروس مفصلة وضعية تعلم إدماج. يديروا تمارين وابخي وضعية إدماج يعني كيما نديرو في ليكول. لو بري تاعو 35,000 نورمالمون إلا مانيش غلطة ولا 40,000 35,000 باسكو هادو الكتابات كامل 35,000 صوف المات يكون غالي باسكو نعرفلكم بلي المات تسلسل فيها بزاف راهي فايته على المات شدي كما قالت الشيخه تاعنا لازم المات تقعدوا ساعتين كل يوم وهادو قاتنا هذا وقليل. يعني انا هاد الكتاب الاجتماعيات ننصحكم به. فيه ماهوش يشرح لك ماشي بالتفصيل هذاك الممل حتى تاعي يعني بطريقه مليحه وتفهمي مليح تقرايه مليح تحضري منه تاني باسكو راني نشوف بزاف يحضروا من الانترنت. انا ننصحكم صح حضروا من الانترنت شوفوا الانترنت بصح اولويه للكتاب باسكو يقولوا الكتاب هو صديق الانسان. مليح كي تطالعوا مليح كي تتصرفوا يعني بصح الانترنت مضره باسكو اغلبيه بعد تولي ديسيدي تروحي تحضري درس ابري تلاقي يخرجوا لك دي اسمو جو سي با تولي تحبسي تدخلي لي جو تشوفي سورتو البنات دي روب دي فيتمون سي
يعني مليح الكتابات، انا ننصحكم بهم عاودوا ردوا الكتابات. جاها كاينه انا من ولايه البويره، سما انا ننصحكم كاينه مكتبه كيما لافاك، ننصحكم كامل تروحوا ليها باسكو مليحه بزاف. انا ما سجلت فيها باسكو ما عنديش الوقت، ماما خدامه بان نقعد مع خويا في الدار، خويا صغير ما نزل نقعد معاه. نروحوا العلوم الطبيعيه. عندي هذا حلول تمارين الكتاب وفرض اختبارات محلوله بدقه. انا نحب هادو تاع حلول تمارين الكتاب باسكو كيما تفهميش تمرين مليح تروحي ليه وتستفري وتعرفي وراه الغلط تاعك وراه بعد ما تقدميه الاستاذه. ومليح ثاني تشوفي كيفاش راهم يحلوهم، بالك تلقاي كلمه ما فهمتيهاش ولا تروحي تسقسي استاذتك، ولا كيما نتوما ما تسقسوش كاع الاساتذه، ما تروحوا ديريكت للانترنت. لو بري تاعو 30 نالب. نروحوا العلوم الطبيعيه. ثاني عندي حوليه، كمان الحوليه ما شريتش غير في المات ما شريتش، ما لقيتهم خلاصو. فيه مواضيع ثانيه مقترحه مع حلول مفصله وحلول تمارين رسميه من 2011 2018. نروحوا لهذا الكتاب، وهذا الكتاب جدا مميز كما شفتوا. كاع كتاباتي عندي كيما هكا، يعني بزاف رائعين هاد الكتابات، ننصحكم تشروهم كامل المواد. لو بري تاعو 37 نالف. هاوليك كيما راكم تشوفوا هنايا، هاوليك تاع المات تاع مات كاين بزاف، كاين تاع العربيه هاوليك هذا عندي، وكاين تاع جميع المواد. تاني جميع المواد مليح زي ما شريت هكا ابخي نشري. وكاين ثاني تاع فيزيك انجلي عندي هذا، وعندك هاد دوزيام اني خاطينا، ولغه عربيه نشري كيما هذا عنديش. وعندي تاني هاد الكتاب تاني بزاف مليح، فيه دروس ملخصه وجد رائع، وفيه بزاف الالوان. انا يعجبوني الكتابات اللي فيهم الالوان، نرتاح شغل كيما يقول لك كي تشوفي هكا الكتاب ملون ديسيني ترتاحي له تولي تحبي تقراي فيه، باسكو طبيعه الانسان يحب الالوان يحب كلش كما راكم تشوفوا. بزاف مليح، هو وفق المنهاج، ماشي وفق المنهاج يعني وفق المنهاج بصح شنو القديم تيبقى جو سي با شحال راه يدير كي شريت الكتابات بزاف ما شفيتش، مين يكون 35,000 ولا 30 ما ديباسيش. ننتقلوا للفيزيك. تاني قلت لكم عندي حوليه في الفيزيك، وكيف فيها مواضيع مقترحه مع حلول مفصله وحلول الامتحانات الرسميه 2011 2018. عندي هذا تاني الميسر، هذا بزاف مليح بصح هذا وفق المنهاج القديم، وانا يعجبني بزاف. يعني ما يهمش وفق المنهج الجديد لا وفق، باسكو الدروس قعدوا نفسهم بالك خلطوا الميدان الاول قلبوه الماده كان الماده وتحولاتها قلبوها بدلوا شويه برك في المعايير، بصح الدروس بقات نفسها وطريقه الشرح بقات نفسها. سما معليش كي زعما كيكونوا عندكم دفامي ولا يقولوا لكم هاكم ندوكم كتاباتنا ولا تجيبوهم تستخدموهم نتوما على بالكم واش راكم قراي. حل كي تقرا التمرين شوف اسكا قادر تحلو، اسكا الدرس قريتو، كي تلقى روحك قريتو عرف بلي تحلو ماشي شرط حتى يكون وفق المنهاج القديم الجديد وفق الدروس تاعنا. عندي هذا ثاني فيه 100 تمارين محلول 100 تاني بزاف مليح. انا نشدهم اولاتها بس قلت لكم وفق المناهج الجديده نشدهم وندير لهم ندير شغل نشطب على تمارين الدروس اللي قريناها، تكون تمارين على وفق الدروس اللي قريناها نبدا نحلهم. وهذا اسمه جد رائع، ننصحكم تشوفوا ثاني في كامل المواد باسكو بزاف مليح وعجبني. ثاني مراجعه النهائيه في ملخصات دروس كامل الدروس اللي قريناهم بعد يديروا لك تمارين، يعني بزاف هايل. ولو بري تاعو ماشي غالي بزاف، راه يدير غير 29,000. هاوليك 29,000. هامليك فيهم الرياضيات لغة عربية فرنسي انجلي علوم، يعني بزاف رائع. انا ننصحكم باش تشروه. نروحوا عندي زوج كتابات في جميع المواد، هامليك فيهم جميع المواد لو بري تاعو جميع المواد توجور يكون عليه باسكو فيه جميع المواد ميسر. قلت لكم لو بري تاعو والله ما على بالي شحال. J'ai oublié.
مي معليش الا رحت للحانوت هذاك هاوليك لو بري تاعو 50,000. انا لقيناه بلا ما نشقى الحانوت. نروحو لهذا تاني جميع المواد تاني فيه بزاف هايل و يعني بالي بلي يعجبكم. ثاني مليح ولا بري تاعو 48,000 هامليك هنايا. انايا كيفاش قلت لكم اليوم راح نشارككم انا كيفاش ندرس، كيفاش راني لاحقه في قرايتي وكيفاش راني دايره. سمحوني نسقم شويه الحاله باسكو كي قريت لكم الكتابات راه الدنيا تخلطت.